مرحبا بكم. والله غير الحمد لله، انا نجوز رمضان كيما les Algériens وكل كيما يقولوا. يغلبك شوية؟ والله غير normal، انا pour l'instant الحمد لله. و l'entraînement في النهار تاثر عليك شوية ولا؟ في l'entraînement في النهار تاثر، déjà ما تنوضش بكري منا صعيبة شوية. واعر واعر الروتين تاع رمضان. واعر واعر شوية. ممكن تحكي لنا كيفاه حتى انضممت لوفاق سطيف في الصيف؟ والله غير يعني انضممت، كان عندي عروض انا في اندية جزائرية بعد ما كي خرجت من بارادو قالوا لي كان وفاق سطيف. والله غير j'ai pas hésité، ما خممتش même pas كيما يقولوا، يعني قبلت العرض direct. ما خوفتكش المشاكل اللي كان فيها والازمة المالية الكبيرة؟ والله غير ما خوفني اي شيء. انا على بالي بلي بالازمه ولا ماشي ازمة وفاق سطيف يبقى وفاق سطيف. ما هو تقييمك لهذا الموسم، خاصة انه يشهد اكبر عدد المساهمات les assists تاعك، يعني بديت بداية مليحة في الموسم هذا، واش تقيم روحك؟ والله غير كيما نقولوا الحمد لله، هاد الشيء شغل خدمت عليه وتعبت باش لحقت ندير هاد الصوالح. انا ما نحبش كيما نقولوا ما نحبش نقيم روحي، نحب انا الناس هي اللي تقيمني على الاداء تاعي. انا pour moi شغل ماني داير والو pour l'instant، مازالني toujours نخدم، مازالني progresser ومازالني نزيد نتعلم ان شاء الله. ان شاء الله. شنو هي الاهداف تاعك الموسم هذا مع وفاق سطيف واهداف شخصيه، ممكن هداف championnat وعلاه لا لا؟ Bien sûr، على كل حال مازال les matchs ومازال ما حاجة ما تلعبش pour l'instant. Bien sûr انا ماذا بيا نديها buteur، و كل واحد chaque joueur عنده les objectifs personnels تاعو. ما كاش واحد يقول لك انا مانيش حايب نديها buteur ولا هذه. Bien sûr c'est un objectif personnel و les objectifs تاع ال club كيما راك تعرف حنا Coupe d'Algérie تاليمينينا، بقات لنا نلعبوا على واسمو على الادوار الاولى ان شاء الله parmi les quatre premiers. Deuxième place ترجعوا l'Entente البلاصة تاعك. ان شاء الله، pourquoi pas العام الجاي l'Afrique ان شاء الله. ان شاء الله. كاش ما وصلوك عروض بعد التالق تاعك هذا بالخصوص في الميركاتو؟ Bien sûr، العروض toujours يكونوا العروض كاينين، بصح انا pour l'instant مانيش concentré مع العروض. Pour l'instant مع وفاق سطيف الحمد لله، راني كيما يقولوا راني مرتاح، راني concentré هنايا، ومن بعد حاجة اللي فيها الخير ربي يجيبها ان شاء الله. ان شاء الله الاحتراف في نهاية الموسم. ان شاء الله ان شاء الله، كيما يقولوا كل شيء مكتوب. هي كلشي مكتوب. كل شيء بالمكتوب ان شاء الله. Donc الا تكتبت تروح l'Europe واحد ما ينحيها لك كيما يقول. وش هي النظرة المستقبلية تاعك l'Entente بعد قدوم شركة سونلغاز ان شاء الله، يعني ما بقالهاش بزاف ان شاء الله وتتجسد؟ Bien sûr، بعد قدوم الشركة على ما اظن ان الاحوال حتولي حتتسقم والوفاق حنعاودو نشوفوا الوفاق تاع بكري ان شاء الله يعاود يحلق عاليا كما يقولوا. نظرا لادائك الكبير خلال الشهر السابق وبعد عملية التصويت للجماهير الجزائرية في الصفحة الرسمية لموقع شبكة سبور تم اختيارك احسن لاعب في البطولة الوطنية لشهر مارس، اعطينا رايك في الجائزة هذه يعني. Non والله personnellement ça m'a fait plaisir ندي هذه الجائزه، يعني كما يقولوا تحفز الباقي المشوار وتحفز pour la progression تاع اللاعب، ça fait du bien كيما يقولوا. يعني نقدروا نقولوا شغل عاود تحييت روحك من جديد في l'Entente. Exactement، parce que انا ما يخفالكش كي كنت في بارادو j'avais fait un très bon début de saison ومن بعد تبليسيت ligaments، ومن بعد العام اللي فات ريبرونيت لعبت quelques matchs كيما تقول في الوفاق، عاودت رولونسيت مليح، عاودت بينت les qualités تاعي. كاينه حاجة spéciale في l'Entente، joueur كي يجي اللي يتاقلم. انا كل حال ما جاتني صعيبة التاقلم في الوفاق، لقيت بزاف même صحابي انا عاونوني، وبالاخص احمد قندوسي اللي نحييه بالمناسبة صديق، ربي يوفقه ان شاء الله. التجربة تاعو مع الاهلي يعني vraiment عاوني بزاف في التاقلم وفي الانسجام تاع مع نخرجوا شوية ما يعني من كره القدم، ممكن نحكيو شوية على احسن نادي تاع النادي المفضل تاعك، نحكيو على ما نحكيوش على الجزائر باه ما ندخلوش، خلينا دوليا. ما نحكي bien sûr bien sûr، دوليا انا كاين deux clubs فوسمو نسيبورتي بارسا وكاين l'OM، Olympique de Marseille. Marseille. شعبية كبيرة. Marseille c'est نقدروا نعرفوا شكون القدوة تاعك يعني في المجال الرياضي؟ انا ما نكذبش عليك، انا كنت مسعود اوزيل، كنت نتبعهم ملي كنت صغير، وكان كانوا يعيطوا لي زعما يقولوا لي تشبه له. تشبه له. يعني. بصح من بكري نتبعو، que ce soit في انستغرام، que ce soit فيسبوك، تصاوري ندير تصاور، كل حاجه. وشنو هي الاكلة المفضلة تاعك في رمضان هكذا؟ انا الشربه والبوراك، ما يكونوش طابله ما نفطرش، والله ما نفطر. والاجواء هنا في سطيف في رمضان بعيد عن العائله؟ يعني كيما يقول لك، رمضان ما كاش كيما كي تكون مع عائلتك، بصح الحمد لله هنا تاني c'est une deuxième famille pour moi. هنا الناس ما شاء الله كريمين كيما يقولوا، كل خطره شكون يعرضنا من داك ناكلوا في الدار. يعني الحمد لله مازال toujours الاجواء ديك تاع رمضان. واش رايك في الانصار وفاق سطيف، يعني بعد العودة القويه، عوده الجماهير، شو رايك؟ تمثل لكم حافز اضافي ونقدروا نقولوا عليه من اللاعب رقم 1 مش اللاعب رقم 12، يعني وجه لهم كلمة هكذا. اه bien sûr، les supporters c'est كيما يقولوا c'est une base d'un club. كي يكونوا les supporters واقفين et tout، même l'équipe تكون bien. يعني ما شاء الله les supporters تاعنا والله الحمد لله، يعني يساندونا malgré المشاكل et tout، والله غير ساندونا ووقفوا معنا، surtout le dernier match هذا، تشوف الاجواء اللي صنعوها، vraiment c'est quelque chose de magnifique. بالنسبة لي ما راك اصبحت شغل المدلل رقم 1 بعد الاداء تاعك يعني. والله غير حاسمة يعني. والله غير الحمد لله، انا pour l'instant الحاجة اللي نديرها باش نفرح الشعب تاعنا و l'équipe تاعنا، هذا ما كان، c'est le plus important. بالنسبة لي السنه، رغم المشاكل المالية ومنا، الادارة شغل كاين ثقة بينها وبين اللاعبين، يعني شغل رانا لاحظناها، يعني كاين. bon، على كل حال، على حسب même المشاكل اللي صراو et tout، شغل حنا تقبلنا كلاعبين، تقبلنا وكملنا نخدموا. bien sûr كاينه ثقه، bien sûr، ça c'est effectivement كيما يقولوا. حنا le plus important c'est que نكملوا في المشوار تاع البطوله، ومن بعد حاجة واحدة اخرى تاع الاداره، على بالنا بلي دايرين ثقة فيها، على بالنا بلي دبر راسها ان شاء الله. وما اثرش عليكم يعني تغيير المدربين بزاف الموسم هذا؟ هي كيما هي تقدر تاثر وكيما تقدر ما تاثرش، فاهم؟ بصح شنو، حنا normal بقينا toujours concentrés. على كل حال، que ce soit المدرب اللي يكون ولا ما يكونش، حنا toujours اللي يجي نخدموا مع le plus normalement du. شغل سطيف كبير، غير تسمع l'entente تسمى. bien sûr، نادي سطيف يبقى سطيف، كيما قلت لك، رغم كل شيء سطيف يبقى سطيف. ان شاء الله يعني تضافر المجهودات تاعكم وتاع الانصار وتاع الاداره، وان شاء الله مع سوناغاز هذا، ان شاء الله العام الجاي نشوفوكم يعني équipe اخرى، حاجة خلاف، championnat ان شاء الله. الانصار توحشوا الالقاب، 7 سنين بلا titre. ان شاء الله على ربي، كيما يقولوا كل حاجة اللي فيها خير ربي يجيبها. حنا دوكا جات، كيما يقولوا، جات الشركة هذه، ان شاء الله نخدموا للالقاب. شكرا لك غيلاس على تلبية الدعوه. وجه كلمة يعني اللي تحب، العائله، الموقع، الانصار. bon، bien sûr نشكر العائلة تاعي اللي يوقفوا toujours معايا، ça fait toujours un plaisir. ونوجه كلمة للانصار تاعنا، نقول لهم زعما شكرا لانكم كل ماتش زعما تسيو تجو، تسيو توقفوا معنا malgré المشاكل et tout. والحمد لله، ونقول لكم صحة فطوركم، ورمضان راه كمل، وصحة عيدكم كما يقول.